انت ما تفوت معك حشرات anything from outside يعني. على طول الاجر يلي مالت الشبك فوتوها قبل. هاي هلو هلا هون اكيد توميتو فارمز. هاي هاي خبرني انت مين، شو بتعمل؟ وسام بارودي. نحن عندنا شركة زراعية روبنسون. our main business هو greenhouse structures, greenhouse technology. Lately we decided to start developing greenhouses أكثر بلبنان. نحن قررنا نطور البندورة لأنه البندورة هي الكروب يلي أكثر شيء مزروع بلبنان، والكروب يلي أكثر شيء بيعطي إنتاجية، يعني بير سكوير متر أكثر صنف بيعمل كيلوات هو البندورة. والبندورة الاسورتمنت تبعها اكبر اسورتمنت، يعني فيك تروح من التشيري all the way للجبلي تايب going through all shapes and colors. وهيدا اهمية البندورة، انه فيك توسع فيها قد ما بدك. وللاكسبورت اهم كروب للاكسبورت هو البندورة، لان بيضاين بالشحن. يعني اذا بدنا نفكر لبنان بالمستقبل يبلش يصدر خاصة فيا اوروبا وخاصة بالاوف سيزون بيوروب، اهم شغله هو البندوره لانه بيضاين بالسفر. هيدروبونيك يعني مزروعه بالمي ومبدأ بالارض. يعني سويلس بلاط التراب. بنستعمل هون نحن تو سبورتس للروتس. عندنا ال سبيشال سبستريت او ميديا نحن بنعمله، وبنفس الوقت عندنا المي. يعني اتس كومبينيشن بين سبستريت بهول البوتس اللي شايفهم ووتر. It's a safe production. ما في pesticide residues، ما في hormones. We are under let's say EU norms for production. بلا بينك بعد شوي في شي وحده او ليمونه مبينه. بالبندوره عندك عده الوان وبيضلهم لونهم هيك. هذه بعد ما بتعطينا اياها. بلا عم تاخذوها هي كمان. شفت هيدا على بينكيش عم تقلب، والاخضر بصير لونه بينك، وفي بلاك اللي قدام بيقلب على احمر. في هي تو هيدي ما عليها بيستيسايد. نو هون يو كان بيك اند ايت. يعني واحد بيقدر يقطف هون وياكل. بتقطف وبتاكل ما في بروبلم. واحد بيتمشى هون كانه ماشي بمستشفى. نظافه. انا كنت عتلان هم انه صوابيتي يصيروا تراب، ابدا ما تراب ما في. وفي عده انواع بندوره، اخضر موف اسود، واذا انتبهتوا كل شيء منه بالارض. هون عم نعمل ترايل على جروينج، على نوع الشتل، على طريقة of growing the plant. يعني هيدي هون it's a grafted plant. شفت هيدا الكليبس قلب منا هلا. نحن we graft اذا بدك الصنف يلي بدنا نقطفه على روت ستوك عنده كل المقاومات والتحملات للامراض ولكذا، فما نضطر نستعمل pesticides او any treatment للسويل او any treatment للووتر يلي inside the pipes. نطعم الشتل على روت ستوك عنده كل تحمل لكل الامراض اللي ممكن تضرب الشلش. بنطعمه على صنف معين نحن بدنا اياه. حلو التطور. انا لقيت البندوره هي بندوره كانت تنزرع بجنينه حد البيت ايام زمان، كنا ندعس وتنكش. طورت الامور وهول كلهم موجودين بلبنان. اغلبيه البندوره اللي عم تاكلوها يمكن اليوم هي مصنوعه بهيك فارمز كتير متطوره. خلينا نوضح ونخبر انه انا لقيتك على انستغرام، كتير حبيت انه كيف عم تعملوا التوميتوز بلبنان، وطلبت اني اشوفك تشوف شو عم نعمل. فكتير تفاجأت بالبروفيشنال اتنشن على التوميتوز. ليش البندوره؟ البندوره لانه اول شيء استراتيجيكلي، اذا ما نحكي على الصعيد الوطني بلبنان، استراتيجيكلي البندوره هو اكثر كروب بيقدر المزارع اللبناني يشتغل عليه ويقدر نصدره خاصه على اوروبا، لانه التارجت البوتنشال ماركت للبناني للبندوره هي او للخضره ان جنرال هي يوروب، خاصه بالاوف سيزون وقت اوروبا بالشتاء يكون انتاجها غالي لان عم بتدفي وعم بتضوي وكذا. نحن بالمناطق اللي عنا افانتاج انه بالشتاء قادرين ننتج بلا تدفئه وبلا اضاءه وبيد عامله ارخص بكثير من اوروبا.
فوق شفتي مثل البكره، هيدي البكره بنرخيها بتنزل الشتله بتنام. يعني مثلا اذا بدك هيدي الشتله مثل هول منقحين. هيدي لك وين جايه، لك من وين، لك من وين جايه. وبتضلها تنتج. هون ايش اسمها الفاريتي؟ جرين زيبرا. جرين زيبرا البطيخه من برا. هيدي مثلا مستويه. ايه هيدي يعني بدها شوي صغيره بعد، لان هي الاخضر الفاتح فيها بيميل اكثر على اصفر، بس انه صارت لايف دغري من الشجره. هاي فاريتي جديده. طعمة الارض مزبوط، يعني انه الناس كانت تنتظر انه معقول يصير طعمة الخضره مثل باوروبا. نو واي. ما خصها طعمتها طعمة لبنان. مع رشة ملح وزيت زيتون. اخوات. هيدا شبك على طول بيفتحوه بس وقت بدهم يطلعوا البرودكشن من هي مسكرة 100%، يعني كل اللي شايفينه 100%. هلا انا وظاهر حنتخانق مع الباب، واذا بدهم يظهروا لبرا من هيدي الفتحة. فالظهرة هي مثل الناموسية، الاجر اللي ميلت الشبك لبرا، وبنظهر زيغزاغ. اول برمة وتاني برمة. نترك العنقود يستوي كله. فتنا على محل تاني هون، صرنا غير شيء. في غير نوعية، أخضر أكتر، معبية أكتر. هلا انا جديد يونجر من هوليك، مشان هيك تشوفها عبيه، لان بعد ما ورقنا مزبوط هيدا. وهي بنقطفها بالعنقود، هيدي كلاستر. كنا عم نسأل إنه في بندورة بتنقطف بالعنقود، في بندورة بتنقطف بالحبة، في نوعين. هون صاروا بندورات أكبر منيح. هول البيف تايب ستاندرد توميتو، بندورة لبنانية اللي بتشتغل السلاد. هاي البندورة اللي اسمها بيف تايب، بتشوفوها وين ما كان بالسوبر ماركت، واكيد بالبرجر تبعكم. اشتهرت من ايام اللي بلش الستريت فود بلبنان. فجأة صار في هيدي البندورية يلي اهين شيء تنعمل واكثر شيء بده. وصلنا على ثالث اوضة، محل ما البندورة بعدهم صغار واطيين. وماني رايح دايم فاضيين. اوكي، هون عنا شو الفرايتيز؟ هيدي اسمها انديجو روز. اتس بلاك فرايتي. اللايت جرين يلي فيها بيتحول لبينك وقت تستوي. هيدي اسمها سوبر سويت. هيدي اتس فيري تيستي توميتو، ريد تشيري توميتو، كثير طيبه، طعمتها كثير طيبه. هيدي سان جولد، اتس سان كولر فرايتي، اتس تشيري توميتو كمان. وهيدي جرين زيبرا، اتس ليتل بيت بيجر ذان تشيري توميتو. كمان اللايت جرين فيها بيتحول ليلو، وطعمتها على بلام. اتس فيري تيستي فرايتي. لا فين البرمة؟ عالدبو، محل ما بتتجمع البندورة. هيدي الجبلية غير شكل مع ملح جواتها. شيء كيف هيك تشبه شيء معها. ليش حامض؟ حلوة. خبرتكم اليوم قصة البندورة اللبنانية. كفينا على الديبو، شفنا البندورات، فرجيتكم كيف بينزرع البندورة بلبنان. والحلو انه حيلا حدا عنده شقفة ارض بيقدر يعمل فيها بندورة، بطل مثل ايام زمان بدها نكش وتراب والى اخره. فان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهذا الفيديو. eat more Lebanese tomatoes، وان شاء الله هالبندورات بيصيروا بكل اوروبا قريبا.